ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم، ما شاء الله عليك، كأنك أبوك، نفس الرزة والاعتزاز بالنفس. تعال يا ولدي تعال. جدي كلمني عن أبوي أكثر. أبوك يا ولدي كان ريال يحب بلاده وايد، هذه البلاد العظيمة علشان تحميها وتحافظ عليها يلزمها رجال، رجال يدافعون عنها ما يهابون الموت ولا يخافونه، رجال أقسموا اليمين وكانوا أهل لها القسم، أرسموا نور ما ينطفي وطريق ما نحيد عنه، هم الأمان والضمان، هم الأمل والشرف، الشهيد بموته يحيا ويخلد اسمه واسم بلاده. أنت يا ولدي لازم تكون فخور في أبوك الشهيد مثل ما أنا فخور فيه. أنا وايد فخور وبكمل مسيرة أبوي وبكون جندي مخلص لبلادي. ما شاء الله عليك، هيا قوم قوم نزور أبوك في يومه، في يوم الشهيد. قوم يا ولدي، يا الله بسم الله. بلدي العظيم عاهدك ان احافظ عليك واصون كل شبر فيك وبحمل رايتك بكل فخر وكرامة وبكون خير خلف لشهدائنا اللي صنعوا المجد.